توصف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. ريما ما نغدكش نمشي بتليفون متبجر كيما هدايا، عطيني نشري واحد جديد اختو. يا خويا رامي والله ما عندي دراهم. كيفاش ما عندكش؟ كيما نقرا جمعه ونعاود لاني بالك تجي تقولي لي علاش. حبيت نفهم واش دخل التليفون في القراية. كيفاش دخل تليفون في calculatrice نحسب بها في ال maths، وانستغرام نقرا بها في sciences. راك تمسخر بيا رامي؟ كيفاش تمسخر؟ راك تمسخر بيا؟ قول ايه، قول ايه. ما عنديش، ما نمتش. ما عندكش؟ والله غير ندير عفسه في روحي ومن بعد باكي تجي تقولي تاني تعلاش. C'est bon، شت شد فمك. ريمال هضري معاه. رامي اقسم بالله غير تعيي، كاش نهار خليتنا نتفرجوا à l'aise. Bon اسمع، ديك النهار بعث لي بابا تليفون راني مخبياتو، دوك نعطيه لك وسكت علينا وقرا اقرا هدا واش demandينا لك، غير قرا. ريمال ال problème تليفونك كي تحكي عليه هذا هو. ريما اروح اروح تشوفي، اروح انت داخل علينا كل يوم الحومه، تشوفي شوفي استهلاك اللحوم مضر بالبيئة. ومن بعد حبك بلي قد ما رانا ناكلو في اللحم قد ما رانا نهلكو في البيئة، جاتك normal؟ بصح وانا علاه كي تقولي لي حبك بلي à ce rythme-là جاي النهار impossible كاش واحد يقدر يعيش في هاد la planète. صح. إيه. شوفي شوفي لا كتبوا هذاك النهار وقتاش، منا على 150 سنة. ريمال على 150 سنة تحرقي لي مخي درك، ها بالك ولاد ولادي يكونوا ما راهمش عايشين. يا صح عندك الحق. شتي كيفاه؟ تبعي ريما تربحي، d'accord؟ هيا معايا نروحو نديرو فيها اليوم توم زكاره في هذوك اللي حنا يشوف هذاك الوقت. هيا لا لا صح انت. لولو لا تشرب هذه ما تشربهاش. اشرب صحتك غير تاكل، كل بالعقل برك. هذا هو البالون، هذا هو البالون، هذا هو الماتش اللي حبيت تجي تشوفه. تاع عندو تريكوات خويا لولو، شوف شباب حر ما بيش ما بغيت تعمل تاع مدريد. مش عارف خو. اسمع شكون البيوضه وشكون الكحول؟ هاي هادو سطيف وهادو طرجي تونسي. سطيف تاع الجزائر؟ تاع الهند. واش راهم يديروا في تونس؟ هادي Coupe d'Arabe. صح واش شفنا البارح؟ هذيك PSG la Juve. واش راهم يديروا في Coupe d'Arabe؟ اسكت عليا هبلتني، راك غير تسقسي هذيك Coupe d'Arabe وهذيك Coupe d'Europe. وعلاش راهم فرحان؟ يا بركة مالكم ما شفت على جالك نبدا ندير تيلي. اي La recette كي ندوها لي ريما sauce rouge، بصح انا حبيت نديرها sauce blanche. شوفي لا ما كانش d'autres recettes. استنى استنى ديريها لنا sauce rouge خير، انا نحب la sauce rouge ختيتي. لوين ما زوج بيها ديالك؟ ها يا الدم يا خاه، ما تقوليش عاودوا بندروك كيما العادة. بينازا هذا بينازا يضربني، انت مريضه انت هي. واش بيك؟ Normal وين خرجوا لي اربع عيبات. ربع عيبات شفت فيهم وشافوا فيها، قلت لهم واش انتوما بين اربعة ضربوني مراد انتوما. ومن بعد شنو قلت لهم جيبوا لي اربعة واحد اخرين وجابوا لي 12 هكذا، شفت فيهم وشافوا فيا وبديت نصوتي. يا عباك شحال صوتيت؟ ما نقول لك 2 مترات 7 مترات هكذايا، صوتيت السما مليح. هذيك السيد قاعد يشوف فيا الرقبة تاعو دارت وبديت. وش بها يدك؟ يدي ياه، يدي هذا عباك نقول لك ال huitième حكمني هكذايا à la terre، وانا عضيت، كي عضيت روحي. ايه شي بالعني، لا غالب انا واحد ما يعضني، انا اللي نعض روحي. والدم هذا كاع لو في التريكو تاعك منين جا؟ كي بديت نضرب دممتهم، تعرفش معناتها بديت نضرب، لا غالب ما تعرفوش نتوما technologie physique هذه هي. الوناس شد ال basket ديالك، قلت لك ما تزيدش تدور قدام الكلب. ومن بعد شنو quinzième باش معناتها coup de pied هنا للعين، قلب ياه. salon séquence 3 5 prise. تماك طرقت الرقبة تاعو، وانا باش معناتها هكذا نضرب. تبقى بزيت. خلاص الخيار عند الخدار راح يخلص. ريما بصح ce rythme لعبك ملي تجي نهار وين impossible تجيك. ريما تسمى قد ما رانا كونسوميو في اللحم قد ما رانا نديرو. انا je bug ici صالح رسم لي la phrase. تعرفوش نتوما ال physique، ما تعرفوش الجغرافيا. والناس oui خويا شد ال basket ديالك. صار كيبوش. اضحك عليه اسامة. ترى عليه journaliste بالصباط. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز، هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامي ياب القوة بالشوكولا.